وعايز احكي لكم هنا قصه غريبه وعجيبه. هناك في الشماليه الجماعه عندهم قبه يعني يعظمونها ويعقدون فيها المزارات ويعظمون اصحابها ويتمسحون بترابها. بعد عهد طويل جاء احد الانجليز بريطانيا، جاء الى هذه القبه، قبه الشمال دنقله، قال يا اخي الشخص المدفون في القبه ده جدي، ده الخواجه، شايل الخريطه بتاعته، شايل الخريطه بتاعته من بريطانيا، جاء شايل الخريطه بتاعته. فالجماعه طبعا استغربوا جدا، قبه والناس قايمين وقاعدين وما الى ذلك من هذه الاشياء التي يعلمها الجميع. فكيف جدك، كيف ما جدك، ما جدك؟ قال لهم يا اخي انا عندي سؤال واحد، انتم بتدفنوا كيف تدفنون موتاكم؟ قالوا بنقبل الشخص الميت ايه على القبله. قال انا جدي ده مقبل عكس القبله، هو جده ما نصراني، صدفونا ده يدفن. ففعلا حفروا القبر ونبشوا القبر ووجدوا ان الذي فيه هو جد هذا الرجل.